السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم شيوات ستي الحبايب. نتمنى يا ربي أن هذا الفيديو يطلع شوية ويحرك شوية القناة. انا كيف ما قلت لكم صافي يديا بردوا على القناة، بديت كنلوح غير هذوك les vidéos القصار لان التفاعل ما كاينش، وكاين اللهم عافينا هادشي ديال الفضائح وهادشي ديال الروتينات، وهذا ما بقاش خلانا اننا نديروا الوصفات اللي هي مطلوبه. ما علينا، اليوم غادي نديروا ان شاء الله واحد المسمن في الفران. بالنسبة لي انا خلطت هنا المقادير كلهم باش ما نطولش عليكم الفيديو، حيت نتوما اصلا ما فيكم ما يبقى كيتصنت ليا وانا كنهضر. المهم هنا درت 4 الكيسان ديال الكاس ديال الدقيق ديال ال force اولا الدقيق الابيض، ودرت نص كاس ديال السميده رقيقه. الناس اللي عندهم الفينو يديروا كاس. ودرت بيض بيضاء لان الصفر انا خليته هنايا غادي ندير به، درته مع شوية ديال الحليب، هذا هو اللي غادي ندهن به ان شاء الله المسمن، لانه غادي يكون هذا في الفرن. انا نقصت المراحل. درت شوية ديال الملح، درت معلقه ونص ديال العسل الحر. اللي ما عندوش يدير السنيده، ولكن علاش العسل؟ لان العسل مع داك الفران كيجي محمر. فانيا، معلقه ديال الخميره الفورية، وهنا غادي نضيف ان شاء الله كاس ديال الحليب. هي في الاصل 2 الكيسان، ولكن انا غادي ندير كاس ديال الحليب وكاس ديال اللبن. شوفوا هاد اللبن تبارك الله راه عنده سيمانه هادي، شوف كيفاش داير. علاش انا كندير اللبن؟ لانه كيجي في الوصفات بحال الا درتي la crème fraîche، كيجوا الوصفات ترطبين ما شاء الله، وغادي تشوفوا معنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا غادي نخلطوا هاد الخليط هذا وغادي نتلاقاو. اذا كيف ما كتشوفوا هنا انا ملي خلطت بان ليا بانه العجينة واحد شوية خاصها دقيق، غادي نزيد تقريبا واحد ربع كاس ونخلط ونعاود نشوف كيفاش غادي يكون زعما la texture ديالها. اذا العجينة بعد ما تعجنات، هانتوما كتشوفوا العجينة ديال مسمن يعني عادية. الا جاتكم واحد شوية قاصحة حاولوا انكم تزيدوها شوية ديال الحليب، لان هذه فيها كيف ما قلت لكم انا ما فيهاش الفينو، فيها السميده رقيقه. انا ما عنديش الفينو، ما كاينش غادي يتسخر ليا. راه بالنسبة حتى للتصوير الوليدات مشغولين، ما كاينش اللي كيشد ليا داكشي، علاش كنحاول انني كنقز المراحل. اذا غادي نخلوها ترتاح غير واحد شوية، تقريبا واحد 5 دقائق ما كاملاش، وغادي ندوزو غادي نبسطوها. اذا ملي ارتاحوا كيف ما قلت لكم اقل من 5 دقائق، انا درتهم هنايا كويرات، هنا شاطوا لي واحد جوج هما درتهم هنا. هنا عندي طبيسيل فيه الزبدة وطبسيل فيه الزيت، وهذا فيه سميده رقيقه اولا الفينو اللي بغيتو. انا كنبغي صراحة المسمن بالسميده رقيقه. اذا غادي ندوزو ان شاء الله الرحمن الرحيم هنا باش غادي نبداو نخدمو. غادي نبسطو. انا كيف ما قلت لكم سمحوا لي ما كاينش اللي غادي يشد لي التليفون. غادي نبسطو بحال ما هكذا، وغادي نديرو مسمنه، غادي نديرو مسمنه وغادي نلويوها بحال غادي نديرو الملوي، فهمتوا؟ اذا على هذا الشكل هذا راه المسمنه كتورقوا، كديروا الزبدة والزيت والفينو. هاد المسمنه هادي غادي نقسمها بحال هكا طريفات، بسم الله، متساويين صافي. وغادي نحتفظ بهم هنايا بحال هكذا صافي. غادي نبدا كنهز بالطريف بالطريف وكندير عليه الطرف الاخر. وغادي نحتفظ بهم حتى يطلقوا واحد شوية. اذا بعد ما قطعتهم ودرت طريف على طريف، انا عاودت درتهم هنا بحال مسمنات ماشي مربعين، يعني هكا دائريين. اللي بغى يديرهم مربعين يخليهم هكا طرف على طرف ويديرهم مربعين. انا بغيتهم هكا دائريين باش يجوا بحال الخبيزات. الا بغيتو تكبروا ديروا القرصه الاولى هذه، حاولوا ديروها كبيرة. انا درتها صغيرة لان بغيتهم هكا صغار. اذا عندكم حتى امكانية انكم ديروهم هكا مسمنات بحال مسمنات مربعين عاديين، غير هما كتورقوهم مزيان باش كيجيو. كيطلعوا في الفران وكيجيو رقاق، ما كيجيوش غلاظ. اذا كندهنوهم بالبيض صافي، والفران راه هو كيسخن وغادي ندخلوهم ليه. اذا الشكل النهائي ديال المسمنات الصغار اللي قلت لكم درنا في الفرن هو هذا، نتوما كيف كتشوفوا. انا كنحاول انني كنقلب باش كتشوفوا راه طايبين، يعني من الفوق ومن التحت. هادو رائعين رائعين بزاف. كيف ما قلت لكم هادو الا بغيتو تكبروهم شوية تكبروهم، غير انا درتهم هكا صغار باش اللي بغاو حيده جوج ما يبقاش داكشي ضايع. الله سبحانه وتعالى ما امرش بالضياع. اذا نتمنى ان المسمنات ينالوا الاعجاب ديالكم، وما تنسوش اي واحد شاف الفيديو فضلا وليس امرا يدير التعليق ويدير ديك الحركة ديال الاعجاب. وشكرا على المتابعة وشكرا على التعليق ديالكم الزوينين، والى اللقاء.